سلام المسيح إخوتي، مبسوط أكون معكم في هذا المساء. واثق إنه الرب حيتكلم معانا بحسب وعده. كل واحد يصلي يقول له تكلم يا رب فإن عبدك سامع. النهاردة هناخد واحد من أساسيات الحياة المسيحية، وهو أحد دروس التلمذة للمبتدئين في المسيح. يعني النهاردة مفيش كوارع، في لبن للمبتدئين، لكن لبن عقلي عديم الغش. النهاردة هنتكلم عن تعليم اسمه الكتاب المقدس وحده. يعني ايه الكتاب المقدس وحده؟ يعني نرفض بقى الكتب التانية؟ لا، ده مش المعنى. لو عايز تعرف المعنى تابع معايا. في أقوال من اثنين من القديسين. أول واحد هو جون كالفين. قال إيه؟ كان المخرج يساعدنا. قال: نحن ندين للكتاب المقدس بنفس المهابة التي ندين بها لله. يعني احنا بنهاب الكتاب ده بنفس المهابة اللي بنهاب بها ربنا. واحد تاني اسمه قديس ذهبي الفم من القرن الرابع قال إن مصدر، خلي بالك، إن مصدر كل مشاكلنا هو عدم معرفتنا بالكتاب المقدس. حقيقة الناس عندها 5 مراجع للسلطة في حياتهم، وبتبني حياتها على مصادر السلطة دول. خلونا نشوفهم واحدة واحدة. أول مصدر للسلطة هو الحجج المنطقية، وأنا أعملها لك كده فيها قافية في الآخر عشان إيه تفتكرها. الحجج إيه؟ المنطقية. قال لك إذا الكلام منطقي أنا هصدقه. إذا مش منطقي ما يلزمنيش. في ناس زمان كان اسمهم الصدوقيون، دول طائفة لا يؤمنوا بالقيامة، عايزين يضحكوا الناس على الرب يسوع. دخلوا معاه في مناظرة، قالوا له في واحدة اتجوزت واحد ومات، وحسب الشريعة اليهودية اتجوزها مين؟ أخوه. اتجوزها أخوه التاني ومات، عنده 7 أخوات. نهاية القصة إنه 7 اتجوزوها وال7 ماتوا. لو في قيامة هتبقى مرات مين فوق؟ يلا بتاع القيامة، مش انتوا قلتوا في قيامة؟ يلا وروا لنا. هي اتجوزتهم ال7، مين هيكون جوزها فوق؟ راح الرب يسوع، طبعا هو المعلم العظيم، في مرقس زي ما انت شايف اهو 12 عدد 18، رد عليهم في عدد 24: أليس لهذا تضلون إذ لا تعرفون الكتب ولا قوة الله؟ انتوا لا بتعرفوا الكتب ولا ايه؟ قوة الله. حاجتين: لأنه متى قاموا من الأموات لا يزوجون ولا يزوجون، بل يكونون كإيه؟ كملائكة في السماوات. هذه قوة الله. انتوا مش عارفين انه الله عنده القدرة انه يعطي جسد في القيامة ما يحتاجش انه يتزوج. وبعدين فين الرد الكتابي من الكتب؟ قال لهم، وما كانوا بيؤمنوا بأسفار موسى 5 بس، فراح خاطبهم بلغتهم. شوف لما حد يجي لك مؤمن بكتاب معين خاطبه من كتابه. جاب لهم في سفر الخروج لما الرب ظهر لإبراهيم، قال لهم: وأما عدد 26 من جهة الأموات إنهم يقومون، أفما قرأتم في كتاب موسى في أمر العليقة كيف كلمه الله قائلا أنا إله إبراهيم وإله إسحاق وإله يعقوب؟ هي بالعربي مش واضحة. هي أصلا قال له اسمك إيه؟ موسى بيسأل ربنا اسمك إيه؟ قال له آهية. آهية يعني أكون.
يعني I am، يعني أنا أكون إله إبراهيم وإسحاق ويعقوب. ما قالوش أنا كنت إله إبراهيم وإسحاق ويعقوب يعني هم ماتوا، لا، أنا لغاية دلوقتي إلههم. طب هم مش موجودين، مش موجودين لكنهم أحياء. فهنا المسيح أثبت إنهم أحياء وموجودين من الآية ديت، وبالتالي في قيامة. ليس هو، عشان كده راح علق بعدها قال لهم ليس هو إله أموات بل إله أحياء، فأنتم إذن تضلون كثيرا، عشان لا عارفين الكتب ولا عارفين قوة الله. إذن إيه الدرس؟ إنه الكتاب المقدس زي ما أنت شايف أهو فوق المنطق، لكنه ليس ضد المنطق. يعني إيه فوق المنطق؟ يعني لو حاجة صعبة كده زي زمان عندنا في الحساب والرياضيات، حاجة صعبة كده، معادلة صعبة، بس لو الأستاذ شرحها لك هتفهمها. ضد المنطق يعني إيه؟ يعني عكس، يعني حتى لو اتشرحت لك برضو ما بتركبش. زي 1 زائد 1 يساوي 3. هل 1 زائد 1 يساوي 3؟ ده لو جبت بروفيسور عشان يثبتها مش هيقدر. وبالمناسبة دي، هل احنا بنقول في الثالوث 1 زائد 1 زائد 1 يساوي 3؟ ها؟ بنقول كده؟ ها؟ ضرب. جايبين الناس المذاكرة في الفصل 1 في 1 في 1 يساوي 1. منطقية اهو. عشان كده بقول لك هو فوق العقل، لكنه ايه؟ مش ضد العقل. قول لي 1 في 1 دي جبتها منين في الكتاب؟ أنا في الآب والآب في. طب والروح القدس؟ قال لك هو يعلم ما في داخل الله، فعشان يعلم ما في داخل الله لازم يكون في الله. اوعى تبقى حافظ مش فاهم. زي واحد بيقول للتاني مش تبارك لي؟ قال له على ايه؟ قال له انا الحت. قال له مبروك. قال له الله يبارك فيك. فده هنا ايه؟ ملحد حافظ مش فاهم. اوعى تعملوا زي رب يسوع. عايز كل اللي بيتبعوه يكونوا ايه؟ فاهمين. عشان كده كان دايما بيسأل التلاميذ بيقول لهم أفهمتم هذا كله؟ يا جماعة المسيح عمره ما كان قائد للعميان. المسيح بيفتح عيون العميان عشان ايه؟ يمشي وراه. عجبي على الديانات التانية اللي فيها أعمى يقود أعمى. نهايته نمرة 2. هذه الحجة الأولى ردينا عليها. الحجة الثانية الاختبارات المعجزية. لا أنا عندي اختبار، أنا اختبرت. يا حبيبي الاختبار على عيني وراسي، لكن ما ينفعش تبني عقيدة على اختبار. العقيدة بتتبني على كلمة الله. تعال بص شوف معايا بطرس الثانية إصحاح كم؟ إصحاح 1. بطرس الثانية أول إصحاح. بيقول إيه في عدد 16؟ لأننا لم نتبع خرافات مصنعة إذ عرفناكم بقوة ربنا يسوع المسيح ومجيئه، بل كنا معاينين عظمته، لأنه أخذ من الآب كرامة ومجد إذ قيل عليه صوت كهذا من المجد الأسنى هذا هو ابن الحبيب الذي أنا سررت به. ده حصل إمتى؟ في التجلي. نشكر الله الناس مذاكرة. ونحن سمعنا هذا الصوت مقبلا من السماء إذ كنا معه في الجبل المقدس. شايفين الكلام؟ يعني هو هنا بيشرح لك الاختبار بتاعه في التجلي. بعدين راح قال ايه؟ وعندنا الكلمة النبوية وهي أثبت
التي تفعلون حسنا إن انتبهتم إليها كما إلى سراج منير في موضع مظلم. يعني بعد ما حكى الاختبار بتاعه اللي بيأكد مجيء المسيح في مجد، هدومه بيضة وبتلمع، راح قال لك لا، عندنا الكلمة النبوية وهي ايه؟ أثبت من الاختبار اللي أنا بحكيه لك ده. نبوات بتاعت العهد القديم، دانيال وأشعياء، كلامهم أثبت من الاختبار بتاعي. يعني كلمة الله أصدق وأثبت وأكثر موثوقية من الاختبارات. تقول لي أنا اختبارك ده على عيني وعلى راسي، بس لازم يتوافق مع كلمة الله. والاختبار ده متوافق بتاع التلاميذ ده مع كلمة الله. إذن خلي بالك معايا، أنا النهارده هحكي قصص كتيرة عشان الرب يسوع نفسه كان بيحكي قصص، كان بيحكي أمثال وحاجات كده. في القرون الوسطى حصل طاعون ضرب أوروبا سنة 1624. ممكن المخرج ينزل معنا. في واحد قرر إنه خلاص هو ضربوا الطاعون في إيطاليا هناك وحيطلع وحيموت برا، وهو خارج لقى جبل، طلع في الجبل قال أنا أموت هناك. وطلع في الجبل لقى كهف، قال بس خلاص أنا أدخل في الكهف ده وأموت هناك. هو في الكهف ظهرت له قديسة، بلاش نقول الأسامي، وبعدين قالت له العظام بتاعتي هنا، خد العظام دي وادخل بيها المدينة، وأول ما تدخل هيحصل إيه؟ الطاعون ده هيخرج، طاعون هيخرج. وحصل، راح الناس سكان المدينة عملوا من العظام دي، عملوا مزار حطوا فيه العظام دي، وعملوا عيد للقديسة كل يوم 4 سبتمبر. كل يوم 4 سبتمبر ده العيد بتاعه. وبقت الناس تروح المزار ده. ممكن ننزل تحت السلايد اللي بعديها، لغاية ما يوم واحد عالم جيولوجيا، ننزل تحت السلايد اللي بعديها، عالم جيولوجيا عمل ايه؟ انزل بعدين. عمل ايه العالم ده؟ ايوه تمام. راح، هو كان متجوز ورايح واخد مراته مع شهر العسل، ورايحين يعني يقضوا شهر العسل، ومن ضمن المحطات بتاعتهم رايحين المزار بتاع القديسة ده. أول ما دخل المزار فراح الكهنة وروا العظام والقصة ويحكوا له وكده. فالراجل أول ما بص على العظام كده، بص كده على الكاهن وقال له دي مش عظام امرأة، دي عظام معزة. طبعا الكاهن اتصعق من الكلام ده، وراح قال له عشان انت مش مؤمن بالقديسة، هي أخفت عن عينيك انك تشوف العظام بتاعتها، يا كافر يا زنديق. وراح خدوا العظام دي وحطوها في صندوق من خشب عشان ما فيش حد بعد كده ايه. المرجع اهو، الكتاب ده موجود، ممكن تنزله على جوجل دوكس وتقرا الكلام ده، وموجود في 3 مراجع تاني عشان ما تقولوش ان انا ايه جبت من دماغي. وادي المزار اهو، اطلع فوق، شيل الصوره بتاعت الراجل ده، هو اسمه ويليام باكلاند. اطلع فوق مش تنزل تحت. ايوه شايفين الصندوق الازاز ده اللي فيه العظام، موجود لغايه دلوقتي في ايطاليا. فالراجل العالم ده ممكن ننزل تحت، اسمه زي ما قلنا اسمه ديفيد باكلاند، ده التاريخ بتاعه، ده المرجع.
لماذا يسمح الله أصلا بالمعجزات الكاذبة؟ يعني بصوا، هنفترض إنه حصل شفاء للمدينة كلها والطاعون طلع، نفترض يعني. ليه الله بيسمح بمعجزات تحصل بالطريقة دي؟ إجابة تجدها في سفر التثنية إصحاح 13، بيقول من عدد 1: إذا قام في وسطك نبي وحالم حلما وأعطاك آية أو أعجوبة. خلي بالك معايا الكلام الجاي ده، أعطاك إيه؟ آية أو أعجوبة. ولو حدثت الآية أو الأعجوبة، أهو قال لك لو حدثت، التي كلمك عنها قائلا لنذهب وراء آلهة أخرى. يعني الهدف من الآية دي هو كسر الوصية الأولى اللي بتقول لا تعبد إله غيري. يعني هدف الأعجوبة هي مناقضة كلمة الله. قال له لو حدثت الآية والعجوبة التي كلمك عنها قائلا لنذهب وراء آلهة أخرى لم تعرفها وتعبدها، يعني جاب لك معجزة عشان يؤكد تعليم ضد الكتاب، فلا تسمع لكلام ذلك النبي أو الحالم ذلك الحلم. طب أنت ليه سامح بيه من الأول؟ ليه سمحت إنه الأعجوبة تتم؟ الديانات التانية بيقول لك يهدي من يشاء ويضل من يشاء. هل الكلام ده عندنا؟ لا. شوف بقى الكلام بيقول لك ايه: لأن الرب إلهكم يمتحنكم لكي يعلم هل تحبون الرب إلهكم من كل قلوبكم ومن كل أنفسكم. ربنا بيمتحن. طلع إنه سمح بالعقوبة دي تحصل عشان عايز يعمل إيه؟ عايز يمتحنك. طب اللي بيمتحن شخص معناها مش عارفه، وربنا مش عارف عشان يمتحننا؟ لا عارف. طب بيمتحننا ليه؟ هنا يقول لك يمتحنكم لكي يعلم. يعلم دي أصلا في العبري معناها يظهر أو يعلم. يعني ربنا هو شايفك بس أنت مش شايف نفسك على حياتها، فهو عايز يظهرك على حياتك ان انت ما بتسمعش كلامه عشان تتوب، عشان عايز مصلحتك وما تكونش مخدوع في نفسك. زي ما بيقول القلب أخدع من كل شيء وهو ايه؟ نجيس من يعرف. مين يقدر يعرف؟ شوف الرب طلع بيعمل ايه؟ بيظهر حقيقة الناس. وراء الرب إلهكم تسيرون وإياه تتقون ووصاياه تحفظون وصوته تسمعون وإياه تعبدون وبه تلتصقون. حتى لو في معجزة يا رب وعجوبة، حتى لو في معجزة وعجوبة. أنا هوريكم حاجات تانية. ارجع فوق، اطلع فوق لو سمحت. ايوه في السلايد اللي قبليها. فوق قبل دي. شايفين الراجل ده؟ ده راجل هرطوقي اسمه ويليام برانهام. ده بيؤمن انه مفيش ثالوث، بيؤمن بحاجه اسمها يسوع وحده. ايه يسوع وحده ده؟ قال لك في العهد القديم يسوع كان اسمه الآب، في العهد الجديد ده هو يسوع. بعد الصعود الروح القدس ده هو يسوع نفسه، بس ايه؟ تغيير مسميات. في اقنوم واحد، مفيش حاجة اسمها 3 أقانيم وكلام زي ده. طب يا عم باسم الاب والابن والروح القدس، الواو دي نعمل فيها ايه؟ الواو واو التميز، سيبك منها. الراجل ده عمل، عشان انا بقول لكم، شفى مرضى كتير عشان بس تكونوا عارفين. شفى مرضى كتير.
وعمل ايه؟ اقام ميت. الراجل ده هرطقي ده وليه اكتر من 2 مليون تابع في 1600 كنيسة، 2 منهم في كالجري. عشان بس تكونوا عارفين اللي بيمشي ورا المعجزات هينتهي بيه الامر يؤمن بالضلال ده. والرب يسوع قال في الموعظة على الجبل في متى 7 قال ايه؟ قال ليس كل آيات شهيرة، ليس كل من يقول لي يا رب يا رب يدخل ملكوت السماوات، بل الذي يفعل إرادة أبي الذي في السماوات. كثيرون، مش 1 ولا 2، كثيرون سيقولون لي في ذلك اليوم يا رب يا رب أليس، شوف لغة الغيرة، أليس باسمك تنبأنا؟ جميل. وباسمك أخرجنا شياطين. على فكرة ده إخراج شياطين حقيقي. تقول لي عرفت إزاي؟ أقول لك لأنه ما فيش مملكة تنقسم على ذاتها تثبت. وشوف الباقي، وباسمك صنعنا قوات كثيرة. ما تستغربش، في معجزات من الشيطان، في شفاءات، في شفاءات، في إقامة موتى من الشيطان. هنا اختلف العلماء، ناس قالوا وناس قالوا لا. نروح السلايد اللي بعديها. الناس اللي قالوا الشيطان ممكن يحيي الموتى جابوها من فين؟ في سفر الرؤيا اصحاح 11، ارجع اقراه بعدين في البيت. في 2 الشاهدين دول وتنبأ عنهم في زكريا هيجوا في اخر الايام ويضربوا ضد المسيح واتباعه بايات زي موسى وايليا. بعدين ضد المسيح ده واحده من القابه اسمها الوحش، وهو انسان على فكره، حتى بيقول لك رقمه 666 وهو رقم انسان. وحش ده انسان، سيبك انت الوحش ده الكمبيوتر، والوحش ده هو مش عارف النت وكل الكلام الفاضي ده، هو رقم انسان. الانسان ده هيعمل ايه؟ قال لك ومتى تمم شهادتهما فالوحش الصاعد من الهاويه. الهاويه دي ايه؟ ده الموت، ده القبر. سيصنع معهما حربا ويغلبهما ويقتلهما. المفسرين قالوا انه الراجل ده هيكون يعني حاجه ملك الاتحاد الاوروبي. دي احد التفاسير انه هيكون ماسك الاتحاد الاوروبي لانه اصوله اوروبيه، وهيتعرض لعمليه اغتيال قدام الناس كلها، قدام الكاميرات. واول ما يحصل الاغتيال ده هيقوم روحه دي هتنزل تحت عند الهاويه وتاخد تعليمات من الشيطان يعمل ايه لما يرجع، ويروح الشيطان ايه؟ مرجعه. واول ما هيظهر روحه هترجع وتدخل في الجسد الميت، وهيقوم الناس هتعبده. قال لك ده كان ميت، شفناه مات قدامنا وقام. دايما الشيطان بيحاكي ربنا، زي ما المسيح مات وقام ده كمان مات وقام. وانت فاكر الناس هبل هيمشي ورا واحد عشان ايه ويعبدوه عشان ايه؟ ما لازم يثبت لهم، لازم يعمل لهم حاجه اهو. ففي ناس قالوا، علماء قالوا لا، هو مثل عمل خدعه تريك كده ان هو مات وبعدين قام. وناس تاني استندوا على الايه دي وقالوا لا، الوحش الصاعد من الهاويه اهو، ده نص واضح. وبعدين اكدوا كلامهم اكتر اللي قالوا انه الشيطان يقدر يقوم من الاموات بمعجزات السحرة في سفر الخروج. سفر الخروج حصل ايه؟ خروج 7 حصل ايه؟ جه موسى وكان معاه عصايه في ايده ورماها في الارض. كلنا عارفين القصه من مدارس الاحد. عشان كده بقول لكم النهارده اساسيات. وربنا قال له خذ عصاك واطرحها امام فرعون فتصير ثعبانا. اول ما العصايه بقت تعبان راح فرعون قال له وايه يعني؟ ولا يا ينيس وينبريس، دول اللي تلاقيهم فين في تيموثاوس الثانيه، ينيس وينبريس تعال هنا. وروا الراجل ده حاجه.
راح هم كمان ايه معاهم عصايات رموها في الارض. وانا مش هقول ايه اللي حصل، انا هقرا لك. قال لك ففعل عرافو مصر ايضا بسحرهم كذلك. اذا الشيطان عنده القدره انه يحول العصايه الميته الى ثعبان حي. هنعمل فيها ايه الحته دي؟ العلماء التانيين استندوا ان الشيطان يقدر يقوم الموتى بالحادثه دي. بغض النظر اذا انت امنت مع الفريق ده او الفريق ده، في الاخر الشيطان مش سهل، ممكن يعمل معجزات فوق التصور، شفاءات واقامه من الموتى. وهو بيعمل ده كله ليه اصلا؟ عشان يثبت التعليم بتاعه المناقض للكتاب. عشان كده ربنا من الأول عارف وقال لك وإن حدثت العقوبة تحصل. لو أنت ماشي ورا المعجزات هتضيع. يقول كده في متى 7 برضو الموعظة على الجبل، بيقول الرجل العاقل بنى بيته على ايه؟ على الصخر. ايه هو الصخر؟ قال المسيح قال من يسمع اقوالي هذه ويعمل بها. والرجل الجاهل اهو هتباني حياتك وعقيدتك على المعجزات، هتبقى زي الراجل اللي تحت ده. انما اللي بيبني عقيدته على كلمة الله ده بيته بيثبت. تمام. ده المصدر الثاني للسلطة عند الناس. نمرة 1 الحجج المنطقية، نمرة 2 الاختبارات المعجزية، نمرة 3 الظهورات الملائكية. كنا في اجتماع بتاع عابرين زمان أنا وواحد أخ متقدم في الإيمان، عشان هو كان متقدم كان هو قائد الاجتماع ده، كنا عاملين لهم تلمذة، ناس مؤمنين جداد من خلفية إسلامية. وبعدين راح هو عايز يمتحنهم، وراح قال لهم إذا النهارده بالليل أنتوا نايمين الأوضة نورت وظهر لكم ملاك وقال لكم الطريق الصحيح هو طريق الإسلام مش طريق المسيح، لا إله إلا الله محمدا رسول الله، هتعملوا إيه؟ هم كانوا 5 وفي 4 منهم قالوا له لا احنا بعد ما امنا بالمسيح وحياتنا اتغيرت ازاي نرجع تاني للظلمه اللي احنا كنا فيها. وفي بنت 5 قالت له طبعا انا هرجع للاسلام تاني. قال لها ليه؟ قالت له ده ملاك وجاي من السماء وظهر ونور الاوضه وقال الحقيقه. قال لها هو انت عايزه لما الشيطان يظهر لك بقرنين؟ هو عبيط ولا اهبل؟ ما لازم لما يظهر لك اهو كورنثوس الثانية 11 ولا عجب لأن الشيطان نفسه يغير شكله إلى شبه ايه؟ ملاك نور. هو في حاجة جابت لنا الكفوة غير الملاك اللي بيظهر بشكل الشيطان بيظهر بشكل ملاك نور؟ ما ظهر لواحد من 1400 سنة في غار حراء وقال له اقرأ، ولغاية دلوقتي مش خلصانين. جاني واحد قال لي انت ما بتؤمنش بالرسول بتاعنا ليه؟ رحت انزل تحت يا حبيبي. ايوه جبت له الايه دي. بولس الرسول بيقول ان بشرناكم نحن او ملاك من السماء بغير ما بشرناكم فليكن اناسيم. اناسيم يعني ايه؟ ملعون. بص كده قال لي صدق عندك حق. قلت له طبعا اهو الآية دي بتمنعنا ان احنا نمشي ورا اي واحد نبي بيقول انه في ملاك ظهر له. ولاحظ الآية دي الوحي هنا بيشمل بولس نفسه مش بس ملاك. ان بشرناكم ايه؟ نحن دي مين؟
بولس والرسل نفسهم لو قوموا قالوا كلام غير الموحى به ده، غير اللي كتبوه في الرسائل ده، يبقى هم نفسهم ملعونين. ده مش كلام أنا، ده كلام الكتاب، كلامهم هم. إذن سلطان الوحي يفوق سلطان رسل المسيح نفسهم واختباراتهم. نمشي بعدين. نمرة 4 يبقى نمرة 1 الحجج المنطقية، نمرة 2 الاختبارات المعجزية، نمرة 3 الظهورات الملائكية، ظهر لملاك. طيب في ناس تانيين يقول لك لا، احنا عندنا تقليد قديم مستلم من الآباء، فوق عيني وفوق راسي. لكن خلي بالك، عندما يكون الهدف هو معرفة التعليم الصحيح فالكتاب المقدس هو المصدر الوحيد. ليه؟ لأنه اللبن العقلي العديم الغش. يعني ايه عديم الغش؟ ما فيهوش زيف. ازاي؟ اوري لك. لأنه الروح القدس دونه ايه؟ مكتوب، وبيقول لا يمكن أن ينقض المكتوب. ينقض يعني يتحرف. يعني الكتاب المقدس ده ما قالناش نتيجة نقل شفوي عن أبي هريرة رضي الله عنه عن أن رسول الله قال كذا كذا كذا. لا، ما فيش عنعنة خالص. شوف أوري لك العنعنة بتعمل إيه، ودي قصة موجودة في الكتاب في آخر إنجيل يوحنا. يعني يوحنا جاي يختم الإنجيل بتاعه، راح الروح القدس قال له استنى ما تختمش، اكتب دي بعدين اختمه. ايه اللي كتبه هنا في عدد 22؟ بيقول لك ايه، او نقرا من 21. هنا الرب يسوع قال لبطرس هيموت ازاي. طيب في عدد 21، فلما راى بطرس انه يوحنا بيتبع المسيح قال ليسوع يا رب وهذا ما له. يعني يوحنا ده انت وريتني انا هموت ازاي، وريني بقى يوحنا ده هيموت ازاي هو راخر. راح ربنا قال له ايه؟ فقال له يسوع ان كنت اشاء انه يبقى حتى اجيء فماذا لك؟ لو انا عايزه يقعد لغايه ما انا اجي المره الثانيه، انت مالك؟ اتبعني انت. شوف ايه اللي حصل. فذاع هذا القول بين الإخوة أن ذلك التلميذ لا يموت. هل الرب يسوع قال إن يوحنا مش هيموت؟ ها؟ قال؟ لا، ما قالش. ولكن شوف يوحنا نفسه بيصحح لك، ولكن لم يقل له يسوع أنه لا يموت، بل إن كنت أشاء أنه يبقى حتى أجيء فماذا لك؟ تأمل هنا كيف حرص الروح القدس على إخبارنا أن كلمات المسيح قد تحرفت. كلام اتحرف اهو بسبب تناقلها شفويا من واحد للآخر. على الرغم من، هتقول لي ما الناس اللي نقلوها ليسوا رجال ثقات، يعني مش ناس ثقة. على الرغم من أن الذين تناقلوها كانوا هم خايفين تقولوا؟ خايفين الرسل أنفسهم، هم اللي نقلوا الكلام. شفت النقل الشفوي بيعمل ايه؟ شفت خطورته؟ بيغير الكلام. كل واحد بيحط التبولة بتاعته والبهارات والفلفل والملح والكمون، يزيد وينقص. طب والكتاب؟ لا، كتاب حاجة تاني. هنا بص معايا، ده أرميا النبي ومعاه مين مع أرميا النبي؟ أول ما نقول أرميا النبي وأسألك مين تقول لي إيه؟ باروخ. كاتب بتاعه. باروخ
أخذ كلام من أرميا النبي وراح أراه للناس. راحوا قالوا ما يمكن طيب يعني حصل يعني مثلا باروخ ده كتب هو وناعس، ولا كتب من ذاكرته حفظ الكلام وبعدين لما افتكروا راح كتبه، يمكن في غلط حصل. سألوا باروخ أخبرنا كيف كتبت كل هذا الكلام عن فمه؟ فقال لهم باروخ بفمه كان يقرأ لي كل هذا الكلام وأنا كنت أعمل إيه؟ أكتب في السفر بالحبر. وهو بيقول وأنا إيه؟ بسجل الحصة إملأ. كان في إيه؟ إملأ. تقول لي عن ده من فم الله للورقة على طول للكتاب. إذن مفيش تواتر هنا. عشان كده المسيح قال ولا يمكن أن ينقض المكتوب. بعد إذن مفيش غير سلطة الكتاب يا جماعة. شفنا الحجج المنطقية، شفنا الاختبارات والمعجزات، شفنا الظهورات الملائكية، وشفنا التقاليد البشرية. كل دول لا تقدر أن تثق فيهم. الكلمة النبوية بيقول كده في رسالة بطرس الثانية: لم تأتي نبوة قط بمشيئة إنسان، بل تكلم أناس الله القديسون مسوقين من الروح القدس. مسوقين يعني محمولين، يعني هو فاقد السيطرة. الكاتب نفسه فاقد السيطرة على نفسه، في حد شايله كده. نفس الفعل جاء فين؟ في بولس الرسول في رحلته إلى روما، لما البحر هاج عليه راح قال لك ايه؟ احنا فقدنا السيطرة على السفينة تماما فسلمنا فصرنا نحمل. نحمل دي هي مسوقين. ما فيش أدنى سيطرة على السفينة. يعني الله مش بس أعطى الرسالة للنبي، لكن كمان عصم النبي إنه يطلع بره الرسالة. هتقول لي يعني كله كان إملاء؟ أقول لك في أجزاء كتيرة على فكرة في الكتاب المقدس إملائية بحتة، الكاتب ملوش أي دور فيها. زي إيه؟ زي الرسائل بتاعت السبع كنائس. اكتب، ده بيمليه بيقول له اكتب إلى كنيسة فلان الفلاني. الوصايا 10 إملائية، اكتب. طب وباقي الأجزاء؟ باقي الأجزاء كان الله بينتقي من الفوكابيلاري، المصطلحات بتاعت الكاتب، كلمات، ويقول له أنا موافق على الكلمة اللي في المصطلح بتاعك ده، حطها. عشان كده بتلاقي اختلاف في الأسلوب. يعني مثلا بولس يستخدم كلمة الصليب، بطرس ما يستخدمش كلمة الصليب دي في رسائله خالص. يقول لك خشبة، علقين إياه على خشبة. الله وافق على الكلمة دي ووافق على الكلمة دي. كل الكتاب موحى به من الله، يعني كل الكلمات اللي في الكتاب دي كلمات الله نفسه. والوحي عندنا بس تكون عارف مش معنوي. يعني معنوي يعني في ناس قالوا الوحي معنوي، يعني الله بيدي الفكرة بس للكاتب ويقول انت صيغها بقى ايه براحتك بطريقتك. لا، الله بيديله الفكرة وبيديله الألفاظ اللي يكتبها واللي يثبت لنا ده من عينيه. مش عندنا يوحنا 3:16 وتيموثاوس الأولى 3:16 الله ظهر في الجسد، وتيموثاوس الثانية 3:16 اهي كل الكتاب موحى به. تعال معايا إلى غلطية 3:16 عشان ما تنساش. بيقول ايه؟ ولا يقول في الأنسال أما المواعيد فقيلت في إبراهيم وفي نسله. نسله هنا إيه؟ مفرد. لا يقول وفي الأنسال كأنه عن كثيرين، بل كأنه عن واحد وفي نسلك الذي هو المسيح.
هنا بولس الرسول بنى عقيدة على إنه الكلمة لما جت في الأصل جت بصيغة المفرد مش الجمع، وقال لك المفرد ده هو المسيح. إذا كان الوحي مجرد معنى والكاتب يعني يصيغ الفكرة بطريقته، ما كانش بولس الرسول يقدر يبني عقيدة على إن الكلمة جات بصيغة المفرد مش الجمع. والرب يسوع اللي احنا شفناه في المناظرة بتاعته مع الصديقين من شوية، ما هو بنى عقيدة القيامة عليه على زمن الفعل، إنه الله قال أنا أكون إله إبراهيم وإسحاق ويعقوب، مش أنا كنت في الماضي، لا أكون في الحاضر. بنى عقيدة على إيه؟ زمن الفعل. لو الوحي معنوي ما تقدرش تعمل كده، لأنه ممكن تقول ما خلاص دي من الكاتب هو اللي حطاها، ده العنصر البشري. لكن لا، كل الكتاب موحى به من الله لفظا ومعنى. إذن نمشي لقدام. قال إيه؟ إنجيليون يحترمون التقليد البشري، على عيني وعلى راسي، لكنهم لا يساوون سلطانه مع الوحي الإلهي أو يعتبروا التقليد معصوم. ليه؟ ليه التقليد مش معصوم؟ لأنه الكتاب المقدس، يعني لما نقول الكتاب المقدس وحده معناه إنه هو متفرد. متفرد في إيه؟ في إنه وحده هو كلام الله، لأنه له نفس السلطان الإلهي. ما ينفعش أنت تساوي كلام بشر بكلام ربنا. إزاي يعني؟ هتساوي الخالق بالمخلوق؟ إزاي يعني؟ ها؟ بننزل تحت. بيقول كده في مزمور 138، بيقول لأنك قد عظمت كلمتك على كل اسمك. عظمت كلمتك على كل اسمك معناها كما عظمت اسمك. يعني من الآخر كده موقفك من الكتاب المقدس ده هو موقفك من الله نفسه. هل ينفع تحب ربنا أكتر من محبتك للكتاب؟ لا، لو أنت بتحب ربنا هتحب الكتاب. هل ينفع يكون في قلبك ربنا يكون ليه مكانه في قلبك أكتر من مكانة كلامه في قلبك؟ لا. لو أنت ربنا في قلبك يبقى لازم الكتاب يكون ليه مكانة في قلبك. هل ينفع تطيع ربنا أكتر من طاعتك لكلامه؟ ما تقدرش. لو أنت بتطيع ربنا يبقى لازم تطيع كلامه. إذن بالتالي الكتاب أو كلمة الله هي السلطة الأعلى والمعيار الحاكم لكل المعايير الأخرى، مثل التقليد الشفوي أو المجامع الكنسية أو أقوال الآباء، وأي قول منها يناقض الكتاب مرفوض تماما. وكلمة الله تعلو فوق الكل ولا يعلى عليها. من الآخر كده. وفي حاجة تانية، إنه ما ينفعش تبني عقيدة جديدة على التقليد بس. لازم يكون ليها إيه؟ جذور هنا. ليه؟ لأنه الكتاب بيقول كده نافع للتعليم. التعليم هنا جاي بمعنى دكتورين أو عقيدة. نافع لتكوين العقيدة. ليه؟ قال لك لكي يكون إنسان الله ماله كاملا. يعني الكتاب ده لوحده قادر إنه يوصلك للكمال. سؤال: هل بعد الكمال من مزيد؟ هو الكتاب ناقص عشان انت تجيب عقيدة من بره؟ ده هو وحده قادر انه يوصلك للكمال. وأيضا مكتوب إنه الإيمان لا يبنى إلا على كلمة الله وحدها، لأنه مكتوب إذن الإيمان بالخبر والخبر بكلمة الله. خلونا نحن رؤوسنا في صلاة.
يا رب نحن نشكرك في هذا المساء لأنك كلمتنا عن عظمة الكتاب المقدس، إزاي أنت عصمته من التحريف، إزاي إن أنت يا رب أوحيت مش بس أفكاره لكن كمان ألفاظه. أشكرك يا رب لأنه كتابك زي السراج اللي بينور طريقنا. ساعدنا ننتبه إلى هذا السراج في موضع مظلم. كلامك يا رب هو اللي بيشفينا زي ما مكتوب أرسل كلمته فشفاهم. يا رب ادينا نقضي وقت في كلمتك كل يوم، نحبها ونقدرها ونحترمها ونطيعها كما نطيعك ونحبك ونحترمك. ذكرنا إنه موقفنا من كلامك هو موقفنا منك أنت شخصيا. ساعدنا نتمسك بها ونحملها معنا دائما في قلوبنا، لأنه أنت قلت حاملين فوق الكل ترس الإيمان وسيف الروح الذي هو كلمة الله، عشان نقدر نحارب به الشيطان وتعاليمه الفاسدة. أشكرك يا رب لأجل الكتاب المقدس. ساعدنا يا رب إن احنا ما نفوتش خلوتنا كل يوم، نهتم بيه، نحفظ أجزاء منه، نكرز بيه، ننقاد بيه، ونشارك بيه الآخرين. في اسم الرب يسوع المسيح، آمين. Worthy is the Lamb, you are